طيني. فاطمة. حسون. شو تسوين هنا؟ طيني شمس. شو وصلك هالحالة؟ تسألني شو وصلني هاي الحالة؟ اللي وصلني هاي الحالة انت تذكر؟ ما بس راح انطيها. هلا. هلا حسون، شلونك؟ انت شلونك؟ تمام، مشتاقة لك. ايه. هذا التليفون اللي قلت له عليه تريد هدية، حلو؟ بس هذا التليفون؟ اي، ما عندي. يلا راح اروح وباكر نشاور.